السلام عليكم ورحمة الله. مع كما كتشوفوا مونتاج جديد ان شاء الله، دائما مع مونتاج نو انفرسور. كما قلنا غادي نحاولوا نخدموا ماكسيموم بوسيبل ديال لي مونتاج، هكا نقدروا اننا نتمكنوا من لي زومبلوب. يعني كما كتشوفوا هو مونتاج بحال اللي قبل اللي ديجا خدمناه من غير هاد لا ريزيستانس هاد المونتاج هذا فيه واحد لا كيسيون زايده اللي حتى هي كتحط ان شاء الله اليوم غنهضروا عليها، اللي هي لامبيدونس دونطري. اولا عندنا نذكروا علاش مونتاج نو انفرسور، حيت عندي لا طونسيون دونطري داخله في لو بورن بوزيتيف ديال لومبليفيكاتور. دونك سواء عطيتها فالور بوزيتيف كتخرج لي بوزيتيف لا طونسيون سورتي، سواء عطيتها طونسيون نيجاتيف كتخرج لي نيجاتيف. هذا هو الاساس. عندنا لي كيسيون اللي معطينا اون ديتيرمين لو غان افي ou la tension de sortie US ou l'impédance d'entrée. على ذكر هاد لامبيدونس دونطري في لو سيني في الالتيرناتيف، كل كومبوزون كيكون عنده لا ريزيستانس ديالو. بحال كتقول لا ريزيستانس انترن ديالو، عندنا البوبين عندها لا ريزيستانس، عندها لامبيدونس ديالها. الكوندنساتور حتى هو عنده لامبيدونس دونطري ديالو، لا ريزيستانس حتى هي. اما على حساب الطريقه ديال الحساب ديالهم فهو كيخدم بحال كونتيني، يعني ما كاينش فرق سواء ريزيستانس او لا كوندنساتور او لا اللي كان. غادي نبداو ان شاء الله لي كيسيون ديالنا. غنبداو بلو غان افي. غنديتيرمينيو لو غان افي. عندنا اولا غنذكروا بجوج العلاقات اللي مهمين اللي خصنا نركزوا عليهم وما خصنا نحفظوهم، يعني ما خصناش ننساوهم، اللي هي V plus égale à V moins. والثانية اللي هي I plus égale à I moins égale à 0، يعني أن الكورون نول سواء هنا سواء هنا. غادي نبداو ان شاء الله. عندي V plus égale à UE، عندي V moins égale، غادي نديرو ديفيزور طونسيون. عندي لا طونسيون دو سورتي مضروبه في لا ريزيستانس R1 مقسومه على لا سوم ديال لي ريزيستانس US. ديجا في الفيديو اللي قبل درنا واحد الغابيل على ديفيزور طونسيون US fois R1 sur R2 plus R1. هانتوما شوف الديفيزور طونسيون عندي وحده مرتبطه بلاماس، وعندي وحده حدا لا سورتي. كنشد هاد لا سورتي هاد لا طونسيون سورتي كنضربها بالريزيستانس اللي مقابله معها وكنقسم على لا سوم ديالهم. هذا هو الاساس. دونك عندي هادي واحد وعندي هادي جوج. دونك دابخي هادي عندي V plus égale à V moins غتعطيني UE égale US fois R1 sur R2 plus R1. دونك غادي نخرج US على UE اللي هي لو غان. دونك افي كيساوي لي US على UE كيساوي لي 1 بلس، الا شد هادي قلبتها غادي تعطيني R2 sur R1. دونك هذا هو لا كيسيون الاولى. كنتمنى يكون واضح. هنايا غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك ديالها، بما ان لي فالور ديال لي ريزيستانس وديال لا طونسيون دونطري معطييننا. دونك
عندنا AV كتساوي لي دونك AV كتساوي لي هي R2 على R1. R2 كتساوي لي 50 و R1 كتساوي 20. هي 5 على 2. 5 على 2 هي 3.5. 3.5 زائد 1 هي 5 على 2 هي 2.5 زائد 1 كتساوي لي 3.5. ما تنساوش انه هنايا ابليكاسيون نيميريك. ما تنساوش انه لو غان ما عندوش وحده. لو غان سون يونيتي. ردوا البال هادو هنا كيكونوا دي بياج تقدوا انكم طيحوا فيهم. دونك الواحد هو يرد البال ويركز شي شويه. دابا غادي ندوزو لا كيسيون الثانيه. هنايا غادي نديرو هذه الاولى. عندي لا كيسيون الثانيه. La question الثانية هي on détermine la tension de sortie US. US من انطلاقا من لو غان هو US على UE. دونك عندي US على UE هو لو غان AV. عندي AV كيساوي US على UE. دونك انا غرضي هو انني نخرج هاد US شحال كتساوي ليا. US كتساوي لي هو AV فوا UE كتساوي لي عندي لو غان كيساوي لي 3.5 وعندي لا طونسيون دونطري كتساوي لي 2 فولت. دونك 3.5 مضروبه في 2 كتساوي لي هي 7 فولت. ما تنساوش عندي لا طونسيون معروفه الوحده ديالها ولا اليونيتي ديالها هي الفولت. هذا هو الكيسيون الثاني. غادي ندوزو الكيسيون الثالث هو اون ديتيرمين لامبيدونس دونطري زد او. الكيسيون 3 زد او ديجا قلتها لكم في الاول. عندي لا ريزيستانس لي في لونطري. لا ريزيستانس لي في لونطري هي R3 هي هذه. دونك لامبيدونس دونطري هي كتساوي لي هي R3 كتساوي لي R3 هنايا ضروري خص تعطى لها قيمه. R3 غادي نعطيوها حتى هي 20 كيلو. دونك كتساوي لي 20 كيلو اوم. حيتاش لامبيدون زد او لامبيدونس راه هي لا ريزيستانس دونطري. يعني كما ديجا قلت لكم انه في الالتيرناتيف ماشي بحال كونتينيو العكس. الالتيرناتيف يعني كل كومبوزون كتكون عنده لامبيدونس دونطري ديالو. مثلا البوبين عندها لامبيدونس دونطري. الريزيستانس عندها الريزيستانس كتبقى هي حيتاش يعني لامبيدونس راه هي ريزيستانس. عندنا كوندنساتور عندنا يعني اي كومبوزون كتكون عنده لامبيدونس دونطري ديالو. المهم كان هذا هو الفيديو ديالنا على مونتاج نو انفرسور. كنتمنى ان شاء الله يعني تكونوا استفدتوا والله ولي التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله.